Bonjour mes chers amis, j'espère que vous allez très bien. Je suis très content de vous rejoindre et de vous retrouver pour cette nouvelle vidéo. Donc aujourd'hui, je vais essayer de parler de la lexicologie. Suite aux demandes de plusieurs personnes, de plusieurs étudiants, qui m'ont demandé de faire une vidéo concernant la lexicologie. Donc aujourd'hui, j'ai décidé de parler à propos de certains points. D'accord? Mais avant de commencer, mettez un petit j'aime pour nous encourager à faire d'autres vidéos et s'abonner à la chaîne si vous n'avez pas abonné. Donc c'est parti. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نهضروا شويه على لا ليكسيكولوجي. المهم كاينين بزاف ديال الطلبه اللي طلبوا مني انني نشرح هذا لا فيديو، نشرح هذا لو كور. دونك اليوم غادي نحاول نهضر على مجموعه ديال النقاط في هذا لو تيم. داكوغ. دونك النقطه الاولى اللي بغيت نتحدث عليها هي لا كومبوزيسيون. بغيت نتحدث هنا بالخصوص على la différence entre un mot composé et une suite libre de mots. زعما كيفاش اننا نميزو ما بين un mot composé et une suite libre de mots. D'accord. سميتو في لو مو كومبوزي كنلقاو واحد لو مو كنسميوها لا تيت. لا تيت دو مو كومبوزي. شنو هو لا تيت دو مو كومبوزي؟ هو هذاك لو مو سنترال. مثلا الا قلت لو ترونسبور سكولير، الا قلت لو ترونسبور سكولير، شنو هو لا تيت ديال هذا؟ سي تا مو كومبوزي ايسي. داكوغ. الا قلت لو ترونسبور سكولير، شنو هو لا تيت ديال هذا لو مو كومبوزي؟ هو لو ترونسبور. يعني الا بغينا نديرو لا ديفينيسيون ديال سميتو ديال هذا لو مو كومبوزي، ياك كناخدو نيت هذاك سميتو واحد، كنلقاو تما واحد لو مو هذاك لا تيت. يعني كنقولوا لا تيت راه كاينه نيت كاينه على الانتيريور دو مو كومبوزي. يعني كنديرو سي تان تيب دو ترونسبور. داكوغ. يعني هذا كنشوفوا هذا لو ترونسبور كيتعاود. داكوغ. دونك هذا لو مو كنسميوه لا تيت دو مو كومبوزي. يعني هذاك لو مو سنترال دون لو مو كومبوزي. دونك كما قلت لكم سميتو كاين عندنا جوج ديال لي تيب. كنقولوا واش هذا لو مو كومبوزي اندوسنتريك او بيان اكزوسنتريك. داكوغ. اندوسنتريك اي اكزوسنتريك. داكوغ. فوقاش كنقولوا كيطرح لنا مثلا السؤال، ياك شنو هو مثلا كتعطي لنا واحد لو مو كومبوزي، كنقولوا كيطرح لنا لي كيسيون واش هذا لو مو كومبوزي الي اندوسنتريك او بيان اكزوسنتريك. كيفاش نعرفوا اننا ما بين الفرق ما بين اندوسنتريك اي اكزوسنتريك؟ هو كنقلبوا على هاد لا تيت، ياك الا كاين هاد لا تيت على الانتيريور دو مو كومبوزي، على الانتيريور دو مو كومبوزي، مثلا قلت لو ترونسبور سكولير، قلت لو ترونسبور سكولير، ياك هنا الا بغيت ندير لا ديفينيسيون ديال هاد لو مو كومبوزي كناخذ هذاك لا تيت. يعني هذيك لا تيت كاين في لو مو كومبوزي، يعني الي على الانتيريور دو مو كومبوزي. داكوغ. يعني je ne suis pas obligé مثلا d'intégrer un autre mot pour faire la définition de ce mot composé. يعني انني ما محتاجش سميتو، ما محتاجش انني ناخذ واحد لو مو اخر من راسي زعما نستعملو باش ندير لا ديفينيسيون ديال هذا سميتو ديال هذا لو مو كومبوزي. لا، هنا نيت كنقول ترونسبور سكولير يعني سي ان تيب سميتو سي ان تيب دو ترونسبور. D'accord, c'est un type de transport. La tête se situe à l'intérieur du mot composé. Donc, il y a des types qui sont endocentriques. Exocentrique, c'est le contraire. يعني أننا ملي كنكون أنا محتاج سميتو نجيب واحد لو مو آخر اللي ما كانش في لو مو كومبوزي باش ندير سميتو باش ندير لا ديفينيسيون ديال هذا لو مو كومبوزي. باغ اكزومبل سميتو ياك
واحد لو مو ان شوف دو داكور ان شوف دو ياك هاد ان شوف دو ني ان شوف ني او سي ان اباريل داكور كيشوف لو يعني الا بغيت ندير هذا شوف ان شوف دو داكور نشوف ضوء الا مثلا بغيت ندير لا ديفينيسيون ديالو ما غاديش نقول سي ان تيب دو شوف سي ان تيب ضوء باغ اكزومبل نو كنقول سي ان اباريل داكور سي ان اباريل يعني هنايا je suis obligé de faire intégrer un mot pour faire la définition de ce mot composé donc هاد لو تيب كنسميوه اكزوسنتريك دونك كيفاش انني نميز ما بين سميتو ما بين لو مو كومبوزي اي اون سويت ليبر دو مو كاين عندنا واحد جوج ديال لي تيست ساهلين داكور جوج ديال لي تيست لو بروميير سابيل l'inséparabilité et le deuxième s'appelle l'insertion شنو هو l'inséparabilité يعني ce n'est pas possible de séparer entre les mots du composé. مثلا le transport scolaire ما يمكنش انني نفرق بيناتهم سي تا مو كومبوزي يعني ما يمكنش اننا مثلا نقول transport jaune الا قلت transport jaune ممكن نقول حتى transport rouge transport vert داكور يعني هنايا لو transport scolaire ما يمكنش انني ندير سميتو زعما نفرقهم يعني واحد لو ترونسبور سكولير عنده ان سونس بروبر يعني عنده واحد المعنى هو زعما اللي كيخص به الا بدلت مثلا الا درت بلاصتو شي سميتو شي كلمه ما غاديش يبقى لنا هذا المعنى داكور يعني كيف كتنطقني دو ترونسبور سكولير لو دوزيام تيست سي لانسيرسيون يعني ما يمكنش انني نانسيري d'accord, au milieu des deux mots composés, un autre mot ou bien une autre expression. يعني مثلا في هذا لو مو كومبوزي ما يمكنش انني ندخل بيناتهم ياك وبيناتهم واحد سميتو ان اوتر مو مثلا ترونسبور سكولير ما يمكنش نقول ان ترونسبور فير سكولير ما يمكنش داكور كيبقى ترونسبور سكولير يعني ما يمكنش انني ندخل بيناتهم واحد سميتو واحد لو مو اخر داكور هذا هو لانسيرسيون دونك وبالنسبه لي سويت ليبر دو مو ياك ممكن انني ندخل بيناتهم داكور ممكن زعما ندخل بيناتهم دي مو ونفرق بيناتهم داكور هذا هو الفرق ما بين اون سويت ليبر دو مو و هذا لو مو كومبوزي داكور و زعما سوفون يعني غالبا كنلقاو سميتو هاد لو مو كومبوزي اي سو سوي بار اون تري دونيون شي مرات كنلقاو بيناتهم لي تري دونيون هذاك الشاطر اللي كتربط بيناتهم كنسميوها لا تري دونيون المهم شي مرات كنلقاو هاد لا تري دونيون بيناتهم دونك جيسبيغ انكم فهمتوا شويه هاد سميتو هاد لا كومبوزيسيون داكور ou la différence entre un mot composé et une suite libre de mots. Donc ما تنساوش تبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم باش يستافدوا. Je vous donne rendez-vous dans la prochaine fois Inch'Allah avec une autre vidéo dans laquelle je vais essayer de parler des relations hiérarchiques, d'accord. فسميتو في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نتحدث على لي ريلاسيون هيرارشيك لي ريلاسيون ديكيفالونس لي ريلاسيون دو بوزيسيون ايبونيم ايبيرونيم ايتترا دونك نطرح لكم واحد السؤال في سميتو جاوبوني في لي كومونتير كل واحد فيكم يقول لي زعما في شنو هي لو بوين اللي كتشكل ليه بروبليم في لو موديول ديال لا ليكسيكولوجي. Et dans la prochaine vidéo, Inch'Allah, je vais essayer de répondre. D'accord? Donc, je vous souhaite bon courage. Au revoir.